ضروري. بس سؤال والله جديات والقران، هالنوبه هذا السؤال يعني شخصي، يعني عوفينا من التوك توك وعوفوا البث، كانما قاعد هسه انا وياك ام مطعم وواحد يتناقش ويا الثاني، يخذ ويعطي. يلا. انت بنيه وانت عمرك 18، بيش صار عمرك انت؟ 19. 19، يعني اللي بقدك عندها ثلاث جهال. اللي بعمرك تلقيها مو بنيه، تلقينها عسل، تلقينها شكر، تحير شو تسوي بنفسها، حمرة، مكين، ظلال، امور، حواجب، تخبل. انت وجهك خايس يا اخي، تعبي على وجهك، حطي مكياج، صيري حلوة، قصتك عالجيها، طلعوا قذله، حط ظلال، حط حمرة، سوى هذا هيجي، هذا البراشار.